يا إلهنا العلي سبحانك، ما أجمل التسبيح بحمدك والترنيم بمجد اسمك. في النهار أعلن عن صدق محبتك، وفي الليل أتحدث عن وفائك وبرك. أسبح على العود بحمدك، وعلى القيثارة أمجد اسمك، لأنك يا رب أسعدتني بعجائب صنعك، ونفسي تسبح بفرح لعظيم قدرتك. يا رب ما أعظم أعمالك، ولا شيء يستحيل على مشيئتك. الجاهل لا يعرف عملك، والغافل لا يفهم تدبيرك. قد يزهر الخبيث كزهور البرية، أو ينمو الأشرار كأشجار عالية، إلا أن مصيرهم الهلاك، وللأبد جذورهم مبطورة فانية. فالحكم يا رب لك وحدك، وإلى الأبد تعلو سلطتك.